السلام عليكم خوتي، معكم منصف TNT. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الموضوع تاعنا تاع اليوم ان شاء الله على الملايين. خوتي العميقين، وعدتكم باللي ان شاء الله ندوروا على الملايين وهنا درنا عليهم. المريول toujours تلقاه لابس survêt من نوع لاكوست كيما هذه، تلقاه يلبس training لازم تكون araignée TN كيما هذه. انا عندي المرايل اللي عجبوني بزاف، شغل يعجبوني من ناحية ما نقدر دوك انا نفهمها لكم. مريول شغلتم معاكم هكذا تفهموها خوتي، ما كاش ما تلقاش مريول ما يسمحش هذا الغنى. يا غيب لك الضوء يا رحتي وسمحتي. والملايين هذو تلقاهم دائما يحضروا شغل بالشرات. يا اخو احنا المليون ما نطيحوش، قول والله. ما تلقى حتى مليون كي يكون يسمع في الغناء ما يديرش معاه les gestes. يا غيب لك الضوء يا رحتي وسمحتي ظلمتيها. ودائما كي يتصوروا لازم يتصوروا هكا. كاع الملايين كاع يديروا تيك توك، نسبة قليلة اللي ما يديروش تيك توك. وتلقى المعظم تاعهم كاع يتبعوا الا القليل، وتلقى الاعظم تاعهم كاع يديروا ال live، ولازم يديروا غنية في ال live ويديروا معاها les gestes. dédicace كاروس في الولاية. يكون فيديو حطوا لنا j'aime abonner يلحقكم جديد ان شاء الله.